السلام عليكم. اليوم لدينا درس لي زانتونيم اللي هما الاضداد ولا كنسميوهم حتى لي كونترير والصفحه 134 ليكسيك. الوغ نبداو نقراو لي فراز ونشرحوهم ونتعرفوا على لي زانتونيم. nous ولا nos voisins ne jettent jamais les ordures par terre. Notre quartier est toujours propre. الجيران ديالنا nos voisins ne jettent jamais ما كيلوحوش ابدا les ordures par terre يعني الازبال في الارض. Notre quartier est toujours propre. الحي ديالنا دائما نظيف. شنو كتلاحظوا هنايا؟ عندنا ابدا دائما ابدا دائما ضد ديالها. alors B une raie pollier fait le malheur. طريق ملوثة كدير لو مالور التعاسة de ses habitants ديال السكان ديالها. alors qu'un parc fleury fait leur bonheur. وواحد لو بارك اللي هو نقي فلوري مورد fait leur bonheur كيدير لهم السعادة. alors الطريق اللي موسخة كدير التعاسة، لو بارك كيدير السعادة. هنايا لا مالور تعاسة، بونور سعادة. اذا هنا كتلاحظوا معايا ان كاين الضد. سي on a détruit le vieux souk. غادي نهدمو le vieux souk السوق القديم pour construire باش نبنيو un nouveau marché. واحد لو نوفو مارشي. alors غادي نهدمو بناء. مفهوم؟ هنايا عاوتاني ضد. il est impossible مستحيل de se rendre au sommet اننا نوصلوا ولا نطلعوا لو سومي. لو سومي هي القمه de cette montagne ديال هاد لو مونطان هو الجبل. مستحيل نوصلوا لقمه الجبل اون فواتور بالسياره مي ا بيي ولكن على رجلينا. سي بوسيبل يعني هذا ممكن. مستحيل نمشيو بالسياره ولكن ممكن اننا نمشيو على رجلينا. الوغ هنايا الكونترير امبوسيبل بوسيبل. شوفوا السؤال الاول. observe la nature des mots en couleur dans chaque phrase. que constates-tu? alors observe لاحظوا طبيعه الاسماء والكلمات اللي عندنا بلون مغاير في كل فراز. وشنو غادي نلاحظوا ولا شنو غادي نشوفوا هنا؟ عندنا الجمله الاولى فيها جامي توجور. جامي توجور. شنو الطبيعه ديال هاد الكلمتين؟ جامي سي ان ادفيرب و توجور سي ان ادفيرب. بيان. مالور بونور هنا نورمالمون خصهم يكونوا بالاحمر ولكن قدر خطا مطبعي. مالور بونور هادو سو سون دي نون. هادو اسماء. مالور بونور مالور بونور. détruire construire. détruire construire ce sont des verbes. impossible possible. impossible possible. ce sont des adjectifs. ce sont des adjectifs. alors l'oulin ce sont des adverbes. ثاني non. 3 des verbes et des adjectifs. des adjectifs. alors شنو لاحظنا؟ ان كل جمله ما كتلقاش adverb الضد ديالو هو انو. لا adverb الضد ديالو adverb. non الضد ديالو non. verb الكونترير ديالو verb. adjectif الكونترير ديالو adjectif. اول ملاحظه كنلاحظوا هنايا ان لي زانتونيم كيكونوا لو ميم ناتور، كيكونوا من نفس الطبيعه. يعني ما نقولش انا في العربيه غنقول دخل هذا فعل الضد ديالها شنو هي؟ خرج. ماشي مخرج. مفهوم؟ لا دخل ضد ديالها خرج. الفعل ضد ديالو الفعل. الاسم مخرج ضد ديالها مدخل. مفهوم؟ اذا كل فيرب خاصو ضروري
من نبغوا نديرو الضد ديالو خاصو نديرو verbe. كذلك adjectif خاصنا نديرو adjectif. السؤال الثاني à l'intérieur de chaque phrase le mot en couleur ont-ils le même sens. واش عندهم le même sens، واش عندهم نفس المعنى. بحال دابا هنايا impossible possible، واش هاد impossible مستحيل عندها المعنى ديال ممكن؟ لا، راه الضد ديالها. alors ils ont le sens opposé، عندهم le sens opposé يعني مضاد، عندهم المعنى مضاد. ils sont le sens opposé. مفهوم؟ ندوز دابا السؤال رقم 3. dans la phrase D comment sont formés les mots contraires. في la phrase D كيفاش صايبوا لينا ولا يعني ركبنا داك الكلمتين باش يكونوا ضدين. impossible possible شنو كتلاحظوا عندهم لو ميم راديكال possible مي هنايا شنو زايدين ان بريفيكس. كنعرفوا السيفيكس والبريفيكس. البريفيكس هما داك الحروف اللي كنديروهم قبل واحد الكلمه معينه وكيعطينا الضد ديالها. مفهوم؟ possible هنا زدناها ام الوغ هنا ولا الضد ديال هذه. مفهوم؟ وناجوطون ان بريفيكس زدناها ان بريفيكس من زدناها بريفيكس ولات الضد ديالها. الوغ هنايا غنديرو اوناجوطون ان un préfixe. مفهوم؟ ندوزو للجغتيان بسرعه. les antonymes الأضداد sont des mots de sens opposé كيكون عندهم المعنى مضاد و de sens contraire blanc noir اسود ابيض اسود grand petit كبير صغير chaud froid يعني ساخن بارد. le mot qui distingue cette opposition est l'antonyme. هذوك المو الكلمه اللي كتجينا مقابله مع الكلمه الاخرى كنسميوها antonyme ولا antonymie. on peut aussi former des antonymes au mot contraire en ajoutant des préfixes. ويمكن لينا حتى عندنا واحد الكلمات باش نديرو الضد ديالها ما كنقلبوش على كلمه اخرى مثلا بلون نوار مختلفين، ولكن كاين بعض الكلمات كنزيدو غير بريفيكس كما شفنا في possible impossible كنزيدو غير بريفيكس tel que des un r mais mal. par exemple possible impossible زدناها impossible. brancher débrancher des adresse maladresse mal. adorable inadorable abominable régulier irrégulier agréable désagréable. مفهوم؟ يعني ما تحتاجش تقلب على كلمه اخرى تقدر تزيد غير البريفيكس بعض الكلمات. les antonymes peuvent être des noms des verbes des adjectifs des adverbes etc. كما قلت لكم قبيله ان الانتونيم ما يمكنش دير انتونيم غير من راسك. مفهوم؟ مثلا عندك اسم وانت تمشي دير فيرب، لا، عندك اسم خاصك تقلب على اسم، عندك فعل خاصك تقلب على فعل. مفهوم؟ اذا ندوزو دابا للتطبيق. je m'entraîne autour le contraire des mots soulignés. عندنا لو مو souligné وعندنا ثلاثه الاختيارات نقلبوا على الكونترير الضد ديال هذا لو مو هذا اللي مسطرين عليه. une fille joyeuse فتاة سعيدة. واش هاد سعيدة الضد ديالها هي gay سعيدة، longue طويلة، ولا triste حزينة. joyeuse سعيدة اذا الضد ديالها هو triste. un mauvais temps
موفي خايب، وقت خايب. واش الضد ديالها؟ بروبر نقي، بو جميل، سومبر مظلم. خايب شنو الضد ديالها؟ جميل. الوغ بو. une voiture neuve جديده. واش الضد ديالها جديده؟ هي énorme كبيره، ولا ancienne قديمه، ولا propre نقيه. alors oui ancienne. de l'eau propre ماء نقي. نقي propre نقي. واش الضد ديالو؟ هاد نقي هو limpide. limpide هو شفاف. froide بارد، ولا sale propre الضد ديالها هي sale. une forêt entretenue يعني نقيه ومعتنين بها. الوغ واش الضد ديالها؟ هي بيان بروبر نقيه، ولا جولي جميله، ولا ابوندوني. ابوندوني هي شي حاجه تخلينا عليها، متخلى عنها. وي الضد ديالها هي ابوندوني. réécrissement en supprimant les préfixes pour trouver leur contraire. alors هنايا عطينا دي مو. شنو مطلوب منا؟ اننا نحيدوا ليهم داك البريفيكس، داك الحروف اللي كيكونوا في الاول لي بريفيكس، باش نلقاو الضد ديالهم. باغ اكزومبل امبوسيبل الا حيدنا ليها ام غتولي بوسيبل مستحيل ممكن. malheureux يعني حزين، الا حيدناها مال غتولي heureux فرحان. désordre خربق، الا حيدنا ليها ديز غتولي ordre يعني مرتب. injuste غير عادل، الا حيد لها ان غتولي juste عادل. défaire الا حيدنا لها دي غتولي faire. dégonfler dégonfler. imprivé imprivé مهتم غير مهتم. incapable incapable كان كي incapable هي ما قادرش يعني ما كنشوفوا انه ما عندوش القدره يدير شي حوايج. incapable نحيدوا لها ان تولي capable يعني قادر. malchance ما عندوش الزهر chance. مزيان. ندوزو للتمرين الموالي اللي هو forme des antonymes en utilisant le préfixe convenable mal ir de ml. دابا العكس ديال داك التمرين اللي درنا دابا عطينا دي بريفيكس غنزيدوهم لهاد الكلمات باش يعطونا الضد ديالهم. باغ اكزومبل لوجيك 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 هي معقول، غير معقول هي illogique. زدنا لها illogique مزيان. موبيل غنزيدو لها immobile مزيان. ريسبونسابل هي مسؤول، غنزيدو لها غتولي غير مسؤول irresponsable. عفوا irresponsable. adroit غادي نمشيو مع الطريق نزيدو لها مال غتولي maladroit maladroit. monter طلع نزيدو لها démonter. مفهوم؟ دوزو السؤال رقم 7. réécris chaque phrase en remplaçant le mot souligné par son antonyme. نعاودو نكتبوا الجمل، ولكن داك اللي مسطرين عليه غادي نعوضوه بالضد ديالو. مثلا j'ouvre la porte de la classe. حليت لا بورت دو لا كلاس باب القسم. alors ouvre ضد ديالها هي ferme. alors غتجي je ferme وكملوا الجمله la porte de la classe. Sarah a obtenu une bonne note. سارة جابت une bonne note نقطه مزيانه. اذا هاد بون شنو غنعوضوها؟ غنديرو Sarah a obtenu une
mauvaise. Mauvaise note. Le touriste سائح commence son voyage. Le touriste commence son voyage. يعني بدا الرحلة ديالو. commence يعني نديرو لو touriste هو بدا. الضد ديالها هي سالا. termine son voyage. نتوما عاودوا نكتبوا الجمل انا ما عاودش كتبتو. rouler son permis est autorisé. انك تصوب بالبيرمي اوتوريزي مباح. لا تصوب بلا بيرمي غير مباح. مفهوم. défendre. rouler son permis et défendre. Ce moment a été détruit il y a des siècles. ان هاد المومون هاد اللحظه تهدمات هادي دي سياكل قرون ولا سومونيمو. عفوا سومونيمو. هاد المونيمو هي المأتر المآتر مأتر. سومونيمو يعني تهدمات هادي قرون. شنو غنقولوا سومونيمو a été construit تبنات هادي قرون. سومونيمو a été construit il y a des siècles. alors سالينا الدرس ديال لي زانطونيم. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا والى اللقاء. وما تنساوش تشتركوا في القناه. الى اللقاء اصدقائي.